لا تلمني فيما لا تعرفه عني، ولا تطلب مني معرفة ما أخفيته عنك. فقط إن أردت بقائي، دع للود بيننا مكانا دون الاقتراب من مساحة الشخصية. دعني أخبرك وقت ما شئت، واخبرني ما تشئت أنت، وأنا أعدك أنني لن أسألك. اذهب فضولك بلا رجعة عن طريقي، طريقي لا يقبل كثرة التخمين أو الفضول.